مزيد من التفاصيل عن تصريحات كولر ونرجع نكمل. Schade, er hatte mir nicht mehr Zuschauer. Ich habe auch mitbekommen, dass der Staat bewilligt hat, dass 20.000 Zuschauer kommen können. Und ich denke, es ist wichtig oder es wäre gut, wenn wir die Alli-Fans nicht nur zu Hause haben oder wenn ich ins Hotel komme und alle Daumen hoch zeigen, sondern wenn sie auch ins Stadion kommen würden und uns unterstützen würden. Weil ich glaube, das ist für die Spieler auch sehr wichtig und es ist auch viel spannender, wenn das Stadion gut besetzt ist und Stimmung im Stadion ist, als, ja, denke ich, wenn man zu Hause sitzt oder wenn man am Radio sitzt und das Spiel so verfolgen muss. Ja, da hoffen wir, dass da was geht. Für die Bedeutung an Said Gidden mit Maxa, mit Maxa Bekibir, bis Saisa und Hager für die Bedeutung. بخصوص نقطة الجمهور، أنا عارف إن الدولة سمحت أخيرا بإن الجمهور يزيد أو عدد الجمهور يزيد يبقى 20,000 في ماتشات الدوري. فأنا مش في أسعد حالاتي إن أنا أشوف الجمهور بالعدد ده. أنا عارف الجمهور الأهلي جمهور كبير جدا، ملايين، بشوفهم في الشارع، بشوفهم في الفندق، بشوفهم في كل حتة في الشارع، بس ما بشوفهمش في الإستاد. فمش عارف ليه. مهم جدا بالنسبة للكورة عامة وللعيبة النادي الأهلي، مهم جدا انها تشوف الجمهور كبير وتحضر اكبر قدر من الجماهير. اكيد كمان ده للجمهور نفسه، جمهور الكوره احسن واكثر اثاره، ان انا ما اتفرجش في الراديو ولا في التلفزيون، ان انا انزل احضر في الاستاد اجواء ثانيه خالص، سواء للجمهور او كمان للعيبه. اللعيبه محتاجه ده، محتاجه تحس كمان ان الجمهور بيدي لهم اهميه للمباريات، مش بحضر في ماتشات وماتشات لا. فادي رساله للجمهور للعيبه، الماتش ده مش مهم والماتش ده مهم، فلازم اللعيبه تحس ان كل الماتشات مهمه ومحتاجين الاجواء ده. انا محتاج الجمهور دايما وانا بحب الجمهور جدا. اتمنى ان الموضوع ده يتغير الفتره الجايه. Bei Messi so, dass er zu uns kam, dass er dann auch eine Verletzung holte und da halt auch noch nicht ganz diesen Rhythmus drin hat, den er braucht, um längere Zeit dann auch länger spielen zu können. Also das müssen wir noch ein bisschen aufbauen. Aber ja, wir haben natürlich auch schon gesehen, oder wir haben ihn ja, oder ich habe ihn beobachtet vorgängig und habe gesehen, dass er Qualitäten hat, dass er schnell ist, dass er aggressiv ist, dass er Tore schießen kann. Und ich freue mich, dass es ihm gelungen ist. Und mit dem Elfmeter habe ich dann bestimmt, dass es sind Situationen, wo ich sage, dass ich keinen bestimme, sondern dass ich ein bisschen schaue, wer gut drauf ist und wer sich vielleicht auch gut fühlt. Und dementsprechend war das meine Entscheidung dann, dass er den Elfmeter schießt. طبعاً احنا سعداء جداً بمستوى وسام، لكن هو لعب كويس مش بس لوحده، لكن الفريق كله لعب كويس جداً. الشوط الأولاني بالذات كنا كويسين قوي، الشوط الثاني كمان اتحكمنا في الماتش بالكامل. فده مهم ان احنا نقول ده، ان مش هو بس، لكن الفرقه كلها كانت كويسه، كان في ناس ثانيه كويسين ساعدوا كمان وسام انه يظهر كويس. وسام لعيب كويس وانا عارف ده، وانا تابعته فتره قبل ما نتعاقد معاه، عارف ان وسام سريع شرس بيعرف يجيب جول. لكن هو جاء وبعدين بعد ما جاب فتره قصيره لما كان واخد راحه هناك فاتعور اتصاب، فقعد فتره مصاب وعقبال ما رجع تاني وياخد ريتم ماتشات هياخد وقت ان هو يقدر يلعب 90 دقيقه. واحنا شغالين على ده، ان احنا نبني ده، ان هو يقدر ياخد ريتم ويقدر يلعب فتره اطول، يقدر يلعب 90 دقيقه عشان يفيد الفريق. فانا سعيد طبعا عشانه جدا. وبالنسبه لنقطه ضربات الجزاء، في بعض الماتشات بقرر فيها ما بحطش فيها حد قبل المباراه، وبقرر بشوف حاله اللعيب عامله ازاي، مين اللي جاهز، مين اللي حالته كويسه، مين اللي بيكون عندي احساس كويس ان هو لو دخل يحطها. فقررت ان وسام هو اللي يخش يحطها، ما كانش فيه النهارده حد نمره واحد. كابتن خالد بيبو مدير الكره بالنادي